السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو بصلاة وسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم رايحة نكمل معكم la vidéo. كما قلت لكم في الفيديو اللي فات باللي رايحة نكمل معكم la suite de la vidéo تاع les vacances à Boston، parce que ما نقدرش ندير لكم كلشي في la vidéo وحده، sinon تكون طويلة بزاف. donc قسمتها على ثلاث اجزاء. الجزء الاول déjà بوستيتو، وهنا رايحة ندير لكم la deuxième partie et la troisième partie باذن الله. وهنا بدينا la journée مع un petit déjeuner، فطور الصباح. درنا le pain perdu مع la brioche. voilà la recette تاع le pain perdu معروفه، يعني تبان لكم تعرفوها. فيها غير شوية حليب وبيض وشوية سكر وسكر vanillé. voilà خلطناهم مليح وطيبنا la brioche نتاعنا، درناها في الخليط وطيبناها في شوية زبدة. voilà كل واحد دار les fruits اللي يحب، الفاكهة اللي يحبها. donc درنا بالتفاح، درنا بالخوخ، ودرنا بال banane مع شوية تاع العنب وشوية fromage blanc، yaourt طبيعي، وشوية لوز من الفوق. وفرغنا من الفوق un filet de sirop d'érable. اللي ما عندوش يقدر يدير غير شوية برك تاع العسل. وهنا بعد ما كملنا الفطور تاعنا، كنت نخمم واش ندير الغدا، ما حبيناش نزيدو ناكل ديما لبرا. donc قعدت لي المرقه تاع الشخشوخه اللي درتها نهار من قبل، وقعدت لي التريد اللي فتتو، mais ما قعدتليش بزاف. دورت في البلاكار لقيت شوية سميد، قلت لما لا نزيد شوية عجينه ونطيبو التريد ونتغداو عليه. بديت ندلك في هذاك العجين، ولكن لقيت بلي العجين تاعي تفتت لي شوية، ماشي كيما العجين comme d'habitude. انا ندلك فيه وهو ما حبش يتلم لي مليح. المهم اذا حبيتوا تشوفوا التريد اللي درتو في بوسطن تبعوا معايا الى الاخير. voilà انا نحل فيه هو يتكمش لي. المهم كملوا معايا الى الاخير درك تشوفوا ال résultat. هيا قولوا لي رايكم، هذه شخشوخه، هذه تريد، هذه محكوكه، هذه ما بنت والو. المهم رايحة نحط لكم فيديو قصير تشوفوا التريد اللي نديرو هنا d'habitude. عندي la vidéo راني حطيتها في القناة نتاعي، نحط لكم الرابط في صندوق الوصف اللي يحب يروح يشوف الفيديو. نرجعوا للفيديو نتاعنا، نكملوا التريد اللي درناه من قبل. هذه نعمة ربي كمان، ربي يدومها علينا وعليكم ان شاء الله. Voilà، فتتو ورايحين نتغداو عليه باذن الله. وانا بعد ما كملنا تغدينا، غسلت الماعين وقفت الكوزينة مليح ووجدنا رواحنا وخرجنا. وهنا وصلنا لواحد ال quartier يسموه quartier chinois. Déjà الدخلة نتاعو ما شاء الله، البنية تاع شناوه. لاحظت البلاصة اللي نروحوا لها دائما نلقاو les jeux تاع الاولاد، يعني اللي عنده الاولاد الصغار ما شاء الله وين تروحي يقدروا يلعبوا، c'est impeccable. انا خليت ولدي يلعب شوية في les cubes هادو orange vert. Après دخلنا فيزيتينا ال quartier. وهنا لقينا petit restaurant هكا صغير، قلنا ندخلو غير نشربو يعني حاجة هكا باردة parce que كان الحال شوية حامي. درت ال goûter لوليدي الصغير. Voilà، هو لقى les jeux ثما عجبو الحال ما حبش يخرج، donc خليته يلعب. و comme par hasard لقينا un petit panier فيه les jeux، ولقيت mon jeu préféré، اللعبة اللي نحب نلعبها بزاف هي les petits chevaux. Voilà، خليته هو لعب اللعبة نتاعو، وحنايا جبدنا les petits chevaux ودرنا une partie مع بنتي. هنا وصلنا l'entrée تاع ال parc، ال parc الاول. حنا رايحين نفيزيتيو deux parcs، parc commun et parc public garden. وهنا لقيت un petit parc تاع les jeux تاع الولاد، donc خليت ولدي لعب شوية هنا، برد قلبو. Après كملنا la promenade نتاعنا. وهنا رايحين نخرجوا من ال parc الاول وندخلوا لل parc الثاني، Public Garden Park. وهذا التمثال تاع جورج واشنطن، كان الرئيس الأول للولايات المتحدة، حكم من 1789 1797. Voilà, c'est la statue de George Washington. Il a été le premier président des États-Unis. Il a exercé son mandat de 1789 à 1997. كل ما ندخلو dans un parc ديما نلقاو la musique gratuite. Franchement, c'était bien. قعدنا سمعنا شوية la musique معاهم، après حكمنا الطاكسي ودخلنا للدار. Voilà، الفيديو نتاعنا كمل. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم وتمتعتوا شوية معنا. ما عليا غير نقول لكم فرجه ممتعة وبسلامه الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلامه.